لا هادي واعرة واعرة واعرة. نصيري نصيري. والله حتى نصيري، استغفر الله. نصيري ملي كيبغي ماركي ناري ما يمكنش. عطية عطية. صافي صافي صافي. ويلي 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 ويلي. وقف وقف صافي وقف واقع. حتى حبس راه السيد غيموت. الجن واش كاين في هذا معنا ولا واعر. ما كاينش؟ شتو من الجن هضرت. كاينه. انت كتامن به؟ ما تنامنش به. علاش انا ما تنخافش منه الجن؟ عن ما كتخافش منه؟ هو كاين هو الجن. لا الجن كاينه. يعني مآمن به ولكن كاين. حنا اسمع لي، آه. حنا شرفها آه. ودغوغيا آه. حنا تنتحكموا فيه، آه. تنخرجوه. ياك. اه. وما تخافش. ما نخافش منه. وشجيع. تنقول له بسم الله وتنقول انا مزاف اخي، انا مزاف، انا مزاف. ما كتضحك. شتو من هضرتو. انا وصاحبي في appel vidéo مخاريين على شكون اللي جا زوين على الاخر. والله الشاب العربي شوف، والله الا كتشبه داك مجبد البلا، مجبد البلا اللي كان وقف نيشان، وقف نيشان. والله الا بوقف عليك اصاحبي، والله ما كترضى، والله ما رجل. والله الا راجل عليك. هاد العربي تا هو على قال لك المقدم فاش كيشم ريحه السيما والياجور. كيجي عافط المقدم فاش كيشم ريحه السيما والياجور، كيجي عافط اصلا وصلت التبرقيقه. كيبغي يبان واعر. انا في رمضان مع 6 ديال العشية. شوية ديال اللانشون من الوسط، درت عليه واحد الزيتون، زيتون كحل، داك الزيتون ديال الطاجين مالح. الله يلعن الشيطان. شكون اللي بحالي؟ انا بعدا هكا مع 6 ديال العشية عاد كنتشهى. هذا فريد، هذا فلفله مقلية. شكون اللي بحالي؟ كتب عليا في les commentaires. باش كيسخروك داركم للحانوت تجيب داك الشامبوان. قال لك بابا عطية شامبان هنفرفر. شنو هو؟ هذاك شندردرز. كيفاش شندردرز؟ لا، هندرفندرز. اش كتقول دابا انت؟ صافي عطيني الصابون البلدي. مسكين تلف ما عارفش. تلف. موتا عنده واحد السرعة في تغير الملامح ما يمكنش، عرفتي ما عندوش مع الضحك. اش كيدير؟ كيتقلب بحال الزمان، شوية ضحك ودغيا كيجمع، دغيا كيتقلب بحال الزمان. مول السيارة التعليم صافي حمقوه. نفس. وانتي ملي غتبقاي فرانيه هاد الرويد كي غيديروا تيدوروا هاد الرويد زوينين. طلع الفران ناري البوس. سيري قال لك ناري البوس، ناري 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 البوس. سيري لي سيري لي تدي مالها تجيفتي. شدي الفون، شدي الفون. كيديروني كيخلاني شي حد بحال هكا. حيديك السيرة زوين. ترى الشانطي كبير راه يدوزو منه الطوبيسات ويدوزو منه، كتسحبي راسك على اللي جاي راه جاي عندك. لا يلا سيري شوية. قالتها بالفرنساويه ناري بوس، وسميتو الطوبيس ماشي ناري بوس، سميتو الطوبيس ما سميتوش ناري بوس. كاين اللي مين الاخت؟ ها مالك انت ساكنة في الرحمة حدانا تما. تشوف مالك ناري بوس سميتو الطوبيس ما سميتوش بوس بوس. هاي اخت جاية من اسكندنافيا. ايوا صافي ناري الطوبيس، خلعني الطوبيس. يلا سيري. المهم ما جيتي كنت لا لا ما عمرو يجي جيتك عسي. الله الله الله. وي الناس بدات توجد الراس العام المعلم. كارفور. كارفور بداو يوجدوا الراس العام. كي بريباري. العظيم. فلوس داخله. واش شريفه تشتك ابو جنيبه تشتك غادي عجن. سيري لي نقصي شوية من الكسيرات. هادي انا فاش يلاه شديت ال permis وكنتعلم كنت كنخاف من الرمايك. الرموكات وداكشي كنخاف منهم، واخا يكونوا تيغسلوا ذنوب اخويا. هاد تيدو اومو قالك بغا يبيع متفرج. السلام عليكم خوتي داخل الوطن وخارج ارض الوطن، وكنحييكم وكنشكركم لانني ما لقيت حتى شي مساعدة من شي حد، وكانوا عندي واحد جوج les pièces كنت مخبعهم، كنت مشيت خدمت في واحد الردم ولقيتهم، وطيح عليا واحد السيد واحد الفكرة، انما جوج باكيات ديال التيد كنتحدى اي واحد في العالم يكونوا عنده. هذه باغي فيها 50 مليون، ها هي كي كتشوفوها باغي فيها 50 مليون باكية ديال التيد ديال الكارطونه، كنتحدى اي واحد في العالم عنده. ها هي مازال بالتيد ديالها ومازال بالتيكيه ديالها. وهذه ديال اومو كنتحدى اي واحد في العالم، هذه باغي فيها 80 مليون، هذه باغي فيها 80 مليون باش نحيد راسي من الميزيريه. هذه ها هي كنتحدى اي واحد عنده، هذه ديال اومو وباقا حتى هي عامرة وبالتيكيه ديالها، باقا بالتيد ديالها، وهذه حتى هي باقا بالتيد ديالها. وشكرا لكم وكنحييكم بزاف. والله ما كذبوا عليه في العنوان، واخا يكون كيغسلوا الذنوب. اي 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 50 مليون و80 مليون وارا عندك. هاد فكرني في ماما، عندنا واحد الطبسيل اللي كنتو كتعقلوا عليه، داك الطبسيل ديال الجالوق، كاين عندنا باقي في دارنا قديم. كتقول لي ماما راه يقدروا يعطوني فيه من زعما من هنا لقدام يولي شي حاجة ويعطونا فيه شي ثمن. كيبقى احسن فيديو في العالم. الزامت عطيها تغوت. غير من تحت الفوتات. ايوا اللي كلا حقو يغمض عينيه مسكين السيد كيدافع على راسو. وهنا غيسالي التقشاف ديالنا. لا عجبكم الفيديو ديروا j'aime و commentaire زوينة، نخلي لكم الانستغرام ديالي في اول تعليق. خلوا لي les vidéos اللي كيعجبوكم باش نشارككم كاملين ونقشبوا كاملين. تهلاو فريزكم.